مساء النور، مساء النور. كدايرين؟ لاباس عليكم فريندي فرينداتي؟ كلكم بخير وعلى خير ان شاء الله. كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. ما تنساونيش كما كنوصيكم دائما الدعم وال like، وزيدوا بيا لقدام. واللي ما دايرش ليا follow يدير ليا follow، واللي دايرو شكرا بزاف والله يرحم والديه. واللي كيتفرج فيا وكنعجبو يدير متابعه ويدخل عندي، ما فيها باس. وما تنساوش، راكم كلكم كتفرجوا وكتنساو البصيمه، ما تنساوش البصيمه والله يسهل عليكم. اللي جات على خاطركم بصيمة خليوها حتى للنص، حيت دوك البصيمات والتعليقات راه ما كنتخلصوا عليهم ما والو، غير كيطلعوا الفيديو باش يشوفوه ناس اخرين، باش الا شفتوا شي حاجة عندي استفدتوا منها، يستافدوا منها ناس اخرين. غنصاوب غير واحد الكاس ديال البابونج، ماشي البابونج، شنو سميتو، الكمون الصوفي. نصاوب واحد كويس ديال الكمون الصوفي، نحطو، كنصاوبو، كنغطيه، كنخليه واحد شوية حتى كيطلق في بعضياتو، عاد غادي نشربو. قلت بدل ما نشرب قهوة غنشرب هاد الكويس تاع الكمون الصوفي. نغطيه باي حاجه، نغطيو بالطبسيل مثلا، نخليه يتغطى بالطبسيل. وغادي نخرج لبرا، بغيت نجفف برا ونجلسو برا واجي تمشيو معايا. عرفتي واحد البرودة، واحد البرودة ما يمكنش، واحد الجو غزال كيحمق. بغيت نسولكم واش كلكم في الصيف كتفيقوا معطلين ولا غير حنايا؟ حنا راه تقلب لينا الناس، راه ولا الليل عندنا نهار والنهار عندنا ليل. درت الكويس كتخليه يهدأ ليا الاعصاب، وقال لك كينقي المصيرات وداكشي. الكمون الصوفي كلكم كتعرفوه، انا ديما عندي في الدار على قبل بنياتي، كنستخدمو بزاف. فيما كنزل المغرب كنجيب منه، وتا انا كنشربوه صراحه، كنديرو لبناتي وكنديرو لراسي. سيرين، بغيتي نقي لك الكرموس؟ شوف دابا حتى جيت زعما نجلس، قالك غتشربي كويس و relax والجو وداكشي ما يمكنش. قبيلة حيت نزلت انا وياها جبنا الكرموس الهندية وما قداش نقي، اقسم بالله انا موالفه كنشري، كنوقف عند مول الكروسه وكنشري، لكن نقي بيديا ما عمري زعما ما نقيتو. حيدناه من تحت وغسلته مزيان بالشيته بالماء وداكشي، ولكن واخا كنخاف منه، كنخاف من الشوك ديالو. وبنين زوين. البارح نقاه لنا واحد السيد عطية غزال كيحمق. دابا مشيت جبتو لها قبيلة وغسلته وقالت نقية ليا. اري ليا التليفون. ما غتقديش تحليها لانه الشوك غيقتلك. انا تنقول لك زكاي الارض وانا غادي نقي لك. راه بغيت نتعاود، راني جالسة كنصور فيديو كنتعاود مع متابعين، نقول لهم السلام. سلام. عقلت من قلت لكم نتلاقوا في الجزء الثاني، ها هو الجزء الثاني. راه سي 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 سيري سيري سيري. لا عرفتي يديا غتعمر ليا عاوتاني بالشوك. ما عرفتش بنتي شنو بغيتي عندي. لا ما كاينش فيها. ما كاينش فيها الشوك. راه ما كاينش فيها الشوك. ما كاينش فيها. ما كاينش. ما كاينش، انا كنقول ما كاينش، ماشي ما كايناش. ما كاينش. ما كاينش. ما كاينش. مش موجود. المهم غنقي لها الكرموس ونرجع لكم. عرفتي غزال غزال بنين، تشهيتو ليكم. ما نتمنى حتى ام حمامه تشوفوا، عرفتي تشهيتو ليكم غزال. واخا راه الشوك بدا كياكلني، راه صعيب في التنقية. دخلت عندي وحده، المهم نكمل معكم. دخلت عندي وحده في الانستغرام من ورا الفيديو اللي نزلت لكم، قالت لكم واش بصح كاينه الاخت كتجري على اختها في اوروبا؟ اقسم بلا اله الا الله الا هذه اللي عاودت لكم ديال الاخت جرات على اختها، والله حتى حقيقة، وانا غنعاودها لكم بالتفصيل. الاخت عايشه هنايا 25 عام، وهاد البنت راه صاحبه اختي ملي كان عندهم 13 عام، يعني راه عشرة عمر، يعني راه انا كنعرفها مزيان مزيان، غير انا وياها ماشي contact، هي مع اختي وصاحبه اختي، فهمتوني؟ اختها عايشه هنايا قلت لكم شي 25 عام ولا 27 عام والله ما عقلت، وعندها جوج وليدات ومزوجه. هذيك اختها اللي جات من المغرب هي اللي جالسة في المغرب، هي اللي حاضيه لها ديورها وداكشي اللي بنات وداكشي حاضيه ليها. ماتت امهم، ملي ماتت امهم الاخرى مسكينه حيت هي اللي كانت حاضيه امها، صافي طاح عليها الضيم، صافي ما بقاتش ملي ماتت امها واصلا با ميت ما بقاتش قدرات تجلس في المغرب. هضرات مع اختها وكانت هي déjà كتقولها شوفي ليا فيزا، ملي كانت ما باقا حيه شوفي ليا فيزا، لا ما كاينش لا ما كاينش. هضرات مع اختها قالت لها شوفي ليا فيزا، انا اختي راه صافي ما بقيتش قادرة نجلس هنايا. واخا واخا واخا. المهم دبرات على واحد السيد، داك السيد دار معاه واحد الثمن، قال لها غادي ندفع لك بعد 3 شهور غتكون عندك الفيزا، غتسلميني الفلوس وغتعطيني التسبيق. داكشي اللي دارت، طلعت لها الفيزا، صدق الله العظيم بعد 4 شهور طلعت لها الفيزا. عيطات على اختها قالت لها راه طلعت لي الفيزا، صافي قالت لها انا غنقطع لك، قطعات ليها جابتها لعندها. اختها كتخدم في واحد المكتب، هي اللي كتخدم الناس عند الشرف. عند اللي كيحضوا الشارفات العجزه، وكتخدم حتى الناس ما عندهمش اوراق. المهم جات عند اختها، استقبلاتها، جلسات مع اختها 21 يوم. قالت لاختها قلبي لي على خدمه. قالت لها اختها شوفي غنجيك من الاخر، ما غتقدريش تخدمي وانت ما عندكش الاوراق، حتى تسالي عامين وتصاوبي وريقاتك عادي يمكن لك تخدمي ويمكن لك تسوقي. قالت له انا شنو ندير نبقى جالسة في الدار؟ قالت لها انا خدامه وانت تحضي ليا ولادي. بحال هي كانت باغا تبقى حاضره غير ولادها. المهم بقات كتشوف ان اختها كتخدم الناس بلا اوراق. قالت لها انت كتخدمي الناس بلا اوراق، علاش ما تخدمينيش انا بلا اوراق؟ بدات كتغوت عليها. قالت لها انت واكله شاربه ناعسه، شنو بغيتي اكثر؟ قالت لها راه حتى في المغرب كنت واكله، لا ما تلقيش الماء يلا جففت. قالت لها حتى في المغرب راني واكله شاربه ناعسه، واش انا قاطعه البحور وجاية لاوروبا باش ناكل ونشرب ونعس؟ راه انا باغا نخدم، باغا يعني انا راه عمري 38 عام، ما درت وليدات ما درت راجل، حتى انا باغا نتزوج باغا ندير وليدات باغا نخدم. قالت لها لا غتبقاي حاضر ليا ولادي، انا غتبقاي حاضر ليا ولادي حتى تسالي عامين، عجبك الحال ما عجبكش الحال خرجي الباب برا. قالت لها اش كتقولي؟ قالت لها في خبارك راه صدمتيني، راه انت ماشي اختي اللي كانت عايشه معايا في المغرب، وانت ماشي اختي اللي كتجي كل عام. وراه اقسم بالله العلي العظيم هادشي راه بشهادة ماما وشهادة خواتاتي اللي تيشوفوا هادشي، وما حتى انا راه ما زعما مع الجيران داكشي ماشي بزاف. حاضيه لها الدار، تخلص لها الضو، تخلص لها الماء، تصيفط لها سيري لهاد البلاصة ديري هادي، سيري ديري هادي، سيري جيبي هادي، سيري دايرة بحال خدامه في المغرب بحال هكاك. لكن الاخرى كتقول لك ماشي مشكل راه اختي ومغربه. لكن ملي جات عندها لهنايا تصدمات. قالت لها اش كتقولي؟ قالت لها انت راه ماشي اختي، انت راه ماشي اختي اللي كنتي في المغرب. قالت لها هادشي اللي كاين، هي غتجلسي تحضي ليا ولادي. قالت لها ولادك شكون اللي كان حاضيهم لي قبل ما نجي انا؟ قالت لها كنت شاده لهم وحده وشاده لهم فلوس، لكن دابا انت يا اختي كاينه وفابور حسن ليا حسن نتيا. قالت لها انا ما غنحضيش لك ولادك، انا باغا نخدم وباغا ندبر على راسي، ولادك داصرين. قالت ولادها داصرين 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 بزاف، وممنوع تغوتي عليهم، ممنوع تهضري معاهم، ممنوع تهزي صوتك عليهم. تخيلي قالت لك الدري الا ضربك بشي حاجة ممنوع تهضري معاه، غتعقدي ليا ولادي. من امتى الغوات الخالة على ولاد اختها؟ يا ما غوتوا علينا خوالاتنا، ويا ما غوتوا علينا عماماتنا، وما يا ما ضربونا كاع، ما تعقدنا. انت غيتعقدوا لك ولادك، كتجيو لهاد اوروبا وكتلفوا، بغيتو تقلدوا الكور في بزاف ديال الحوايج وما غتقدروش وما غتعرفوش، لان داكشي ما غتعرفوش ليه. المهم صافي قالت لها الا ما كنتش غتحضري ولاد الباب مع 3 ديال الليل، كما كنقول لكم مع 3 ديال الليل. خرجتها مع 3 ديال الليل، البنت ما عندها حتى درهم حتى اورو ما كاين في جيبها، مع 3 البالز ديال الحوايج، حوايجها ديال البرد وديال الصيف وديال، وما عندها حتى درهم. ما تبعتيش اختك حتى تقولي ليها خدي معاك هاد 100 اورو ديريها في جيبك. ما قدرتيش تتبعي اختك تقول لها واخا يلا حنا تغاوتنا وتناقشنا داكشي، لكن انت اختي وهذه غربه ما نقدرش نتخلى عليك. ما درتي حتى ردة فعل، ما تبعاتهاش، ما تبعاتهاش، ما عبراتهاش، خلاتها خرجت ردخات الباب. خرجت البنت ما كتعرف حتى حد، كتعرف واحد السيد déjà كان نزل هو ومرتو للمغرب، خدام في la banque، نزل هو ومرتو للمغرب وهي كانت استقبلاتهم عندها، لكن ما كاينش بيناتهم شي علاقة هضره ولا. هزات رقمو عيطات ليه مع 3، كتصوني كتصوني ما كاينش اللي غيجاوب مع 3 حتى 5 الصباح وهي في الزنقة بوحدها، لا حنين لا رحيم. جاوبها السيد قالت له راه كاين وكاين وكاين، قال انا جاي دابا عندك. جا داها عند مرتو للدار، جلسات تبكي تبكي والو المغرب والو المغرب. هضرات مع اختي وهي تعيط لي اختي، قالت لي شوفي راه كاين وكاين وكاين وكاين، راه واقع للبنت وواقع لها. قلت لها فين جلسات مع 3 وعلاش ما عيطوش ليا مع 3؟ قالت لي راه ما عيطاتش ليا. لا عيطات، كانت شي 9 ديال الصباح. عيطت لها في التليفون قلت لها فين؟ قالت لي انا راه عند فلان. قلت لها ركبي واجي لواحد البلاصة وانا غنجي نتعرض لك وغنجي نديك. قالت لي واخا. داكشي اللي دارت، ركبات شدات الطريق، وقفات واحد البلاصة بعيدة عليا شوية. المهم كان راجلي هنايا، ركبت انا وراجلي الطوموبيل مشينا جنا. جات لعندي قلت لها شوفي المغرب نساي، غتجلسي السيمانة اسبوع ارتاحي فكري بعقلك، راه القرار اللي كناخذو في لحظة الغضب راه كلنا كندموا عليه. علاش واحد فاش كيكون كيتضارب ساعة الغضب خصو يسكت بزاف ديال الحوايج، لانه ساعة الغضب واحد كيندم من بعد. هو تقول المغرب راجلي كيطلب وكيزوق فيها، البنت غير كتبكي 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 كتبكي، واحد الحالة واحد الحالة واحد الحالة راه ما تبغيهاش لعدوك. درت الغدا، طيبت الغدا حطيته ما بغاش تاكل، درت ال goûter ما بغاش تاكل، طيبت العشاء ما بغاش تاكل. قلت لها اش غديري؟ نعسي وغدا نهضروا. ما نعساتش ديك البنت، ما غمضاتش عينيها ديك البنت. فقت مع الصباح نطيب الفطور، لا ما بغيتش نصاوب قهوه. قالت OK صاوبي قهوه. صاوبنا قهوه، جلسنا، قلت لها العار، الله يسهل عليك، الله يرحم ميمتك في القبر، ما تمشيش للمغرب، ما تمشيش. جلسي واكله شاربه ناعسه، الرواح كاينين، المكياج كاين، كلشي كاين، نعيش انا وياك باش ما عطا الله، وقلبي على خديمه وصبري هاد العامين تتصاوبي وريقاتك. الله يسهل عليك، الله يخلي لك وليد، الله يخلي لك ما عز عليك، الله يخلي لك وليداتك كاع ما عندها، الله يخلي لك ما عز عليك. راجلي كيطلب وكيزاو والو. قالت لك المغرب المغرب، ما نجلسش من اللي اختي دمي والحميدات فيا هادشي، والله ما نجلس في هاد البلاد. قلت واش انت حمقى؟ واش اختك البلاد ديالها؟ واش اختك اسبانيا ديالها؟ جلسي ما شغلكش فيها، ما تعاوديش تمشي للمدينة اللي كاينه فيها. انت غتجلسي معايا تتوقفي على رجليك، ما غتزيدي عليا والو. يعني انا راه كنطيب بيك ولا بلا بيك، انا داري راه فيها الماكلة بيك وبلا بيك، يعني روايح مكياج داكشي راه كنشري بيك وبلا بيك. جلسي الله يسهل عليك. عيطات اختي كطلب كتزاوج، عيطات ماما كطلب كتزاوج، والو. صافي عيطت على مول ترانزيت، كان نازل المغرب، قطعت لها معاه. تخيلوا مول ترانزيت فاش قلت لها ما عندهاش الوراق، مع طلعت كتبكي، كيقول لها مالكي؟ ما قلت لها ما عندهاش الوراق وغادا للمغرب. اقسم بالله تيقول لك انا نرد الفلوس وبغيت نمشي خاوي بلا هاد البلاصه، غير رجعي اختي، غير ما تقطعيش وما تنزليش للمغرب راه غتندمي، غير رجعي. قالت لي وتقول على اللي شفتو من اختي بنت امي وبا، واللي عشنا ويا في دار وحده، واللي هزيت لها دارها، واللي ما خليت ما درت على قبلها، واللي انا كنقول هي سندي هي كتافي هي، وخرجتني في الزنقة وما تبعاتنيش وما عبراتنيش، والله ما نجلس في هاد البلاد. صافي قلت لي صافي، ومشات في حالاتها. وملي وصلت عيطات ليا قالت لي راني وصلت بخير وعلى خير. لكن البنت مرضات، اقسم بالله العظيم مرضات مرضات مرضات. تخيلوا حتى وصلت للمغرب 3 ايام من وراها، فاش وصلت للمغرب عاد عيطات لها اختها. وشنو قالت لها فاش عيطات لها؟ قالت لها شوفي اصلا اوروبا ما عندك ما ديري فيها، جلسي في المغرب وبقاي حاضيه ليا داري، ديوري، دايرة هي 3 ديور فوق بعضياتهم، بقاي حاضيه ليا ديوري، انت عارفه اني انا خسر عليهم الفلوس بزاف، وانا راني خدامه واللي خصاتك غنصيفطها لك. هي تقطع عليها ويتبلوكيها في التليفون. بحال ديك اختها من داك النوع الاناني، بغاتها هي تبقى حاضيه لهداك الشيء ديالها وهي ما دير والو. ما نكذبش عليك، قلت لها عطيني رقم اختك، ما بغاش تعطي لك. صافي نعيط لها غنقول لها طلعت الله واش حشمتي ولا ما حشمتيش، ما راعيتي لامك في القبر، ما راعيتي لباك في القبر، ما راعيتي لحتى حاجة. تقول لي اوروبا كتبدل بنادم، والاصل راه ما كتبدلو لا اوروبا لا الصين لا الهند. علاش غتبدلك هاد اوروبا؟ اش غتزيد عليك هاد اوروبا؟ ما زايدة والو، زايدة غير تماره، زايدة غير تماره. العيالات في المغرب جالسين دايرين رجل على رجل، وهنا في اوروبا العيالات كيضربوا تماره. هادشي اللي زايدة، زايدة حتى حاجة اللي غتبدلك زعما ولا غتخليك، يعني ما غتكونيش زعما راه غتجي هنا غتخدمي مهندسه ولا طبيبه ولا كابتن طيارة ولا، يعني راه عادي، الناس متواضعه. قبل ما نختم هذا الفيديو غنقول لكم واحد الكلمة قالتها ليا وحده مبغاش تحيد ليا من ودني. كنا كنهضروا على واحد الموضوع وقلت له واش انت ما كتخافيش الله؟ واش المهم تناقشت انا وياها، قلت واش ما كتخافيش الله؟ واش هادشي قلت لها عندك عادي بالنسبة لك هادشي عادي؟ قالت لي الله تتشدي الطيارة تمشي لبلادك. صافي سكت، ما عاودتش هضرت، اقسم بالله ما عاودت هضرت. شنو غنتناقش مع انسان بحال هذا؟ شنو غنهضر مع وحده بحال هادي؟ شنو غنقول ليها؟ كيفاش غنتناقش معاها؟ قلت لها سمحي لي، الله سبحانه وتعالى وقف حدايا في اي بلاصة وكاين في اي بلاصة. كنا كنهضروا على موضوع الصداقة، قلت لها الله سبحانه وتعالى ودي على الصداقة، وهي تقول لي هاد الكلمة استغفر الله العظيم. قلت لها الله يخليك ديما مبهدله، الله يخليك ديما مكرفصه، الله يخلي حالتك ديما هكا. اقسم بالله العلي العظيم ما كذبت عليكم. علاش قلت لكم انا راه بزاف ديال الحوايج سمعتها وشفتها هنا راه تصدمت، راه اقسم بالله تتصدمت. ولكن حتى حاجة ما بقات كتصدمني، حتى حاجة ما بقات كتصدمني، لانه ما عرفتش بنادم هنا شنو اللي كيطرى لي او شنو. عافاكم الا شفتوني بديت كنتبدل ولا شي حاجة فيقوني، فيقوني اللي يدك فيا هاد الفيسره نولي بحال هكا. دائما كنرجع كنقول لكم بعض الناس ولاد الاسرة ما كيتبدلوش فين ما مشاو، كاينين ولاد الاصل فين ما مشينا كاينين. ايوا هادشي اللي كاين، قلت ضروري ما نعاود لكم. كنشرب الكمون الصوفي ديالي دابا، ملي عاودت لكم غنشرب الكمون الصوفي ديالي. داكشي علاش قلت لكم في داك الفيديو اللي فات، اللي جا لهنايا يجيب معاه فلوسو في جيبو، واي حد كيعرفو في المغرب واي حد من العائلة ما يعيطش عليه. بالنسبة للامهات اللي كيحركوا ولادهم الله يسهل عليكم، اقسم بالله حتى الوليدات كيتكرفصوا. ملي تحرقي وتصيفطيه راه ضروري تبقاي تصيفطي ليه في الاول تيوقف على رجليه، حيت راه لا حنين لا رحيم الا من رحم ربي، الا لقى شي حد تيخاف الله، اما راه صعيب باش يلقى. والله يسهل عليكم، وكنتمنى ان شاء الله الفيديو يكون عجبكم، وما تنساونيش انا وليت كنطلع عليكم يوميا، يعني ما تنساونيش. والسلام عليكم مع هاد الكويز زوين، خلينا نشربوا ما حدو دافي قبل ما يبرد. والشوك ديالها سميتو اللي نقيت لبنتي راه بدا كياكل ليا في يديا، الشوكلاني قلت لك راه غيديرني. انا قلت لك بابا امبارح دارها ليا ما حرقتني، اقسم بالله. سيري سولي شوفي ايدي، شوفي كيفاش دايرة. المهم السلام عليكم، تهلاو في راسكم وتصبحوا على خير، تصبحوا على خير ولا راه باقي الحال. المهم السلام عليكم وتهلاو في راسكم، نتلاقاو ان شاء الله في فيديو جديد.